سلام، بنسوي رشوفة لذيذة وطعمها قديم بطريقة كلش سهلة ولذيذة. أعجز وأنا أقول عنها لذيذة، واضحة من شكلها، فوق هذا مفيدة. بهذا المكونات اللي تشوفونها قدامكم. أول شي قليت الطحين، كوب ونص طحين رقم 2 لمدة 10 دقايق على نار متوسطة بهذا الشكل لين يتبدل لونه. بعدين نخلته ورجعته حارسته يبرد. تالي خليت فوقه 8 أكواب ماي وحركته قبل ما أشغل الضوء بهذا الشكل. وتالي حطيت اللي هو حب الرشاد والحلبة وحركهم. هذا الحين شغلت الضوء. بعدين خليت له منقوع الزعفران ويا ماي ورد وهذه البهارات. وإذا عندكم جلاب، الجلاب يغني عن هذه البهارات كامل، وشكر، ونحرك بهذا الشكل. تالي خليت 3 كوب زيت وشوية زبدة 25 جرام وأحرك. خليتها تقريبا ربع ساعة على نار هادئة. تاني نزلت البيضة بهذا الشكل. أني ما أحب البيض المقلي محطوط في الرشوفة، أحبها بهذه الطريقة، وهذه الطريقة كلش قديمة. أنا أخلي البيضة ثواني وتالي أحركها. خليت 3 بيضات. تصير لكم بهذا الشكل. طعمها لذيذ وطعم البيض ما يغث. شوفوها، هذه أنا أحطها في الصحن. عاد الرشوفة هذه لازم تجربونها، طعم كلش قديم. وإذا تحبونها حارة زيدوا البهارات.